الباب هاي؟ بابا اخوك حسين وين؟ بابا والله ما ادري. ما قال شلون طالع؟ لا والله بابا ما ادري وين طلع. ها ابوي شلونك؟ هلا بابا حسين، وين كنت حسين؟ والله ابوي كنت بالسوق ويا جماعتي. اقول لك هيام، شنو هذا المكياج مالتك؟ قوم مسحي لا اكسر راسك. بس ايش بيك؟ انا هسه وين رايحة؟ واني بالبيت، ما قلي ايش بيك؟ ايش بيك بابا حسين؟ ترى هي بالبيت قاعدة وذا حطت مكياج. بابا شنو اذا حطت مكياج؟ اذا قاعدة بالبيت حضرت جنابها علما تتحمر تتمكيج. قوم مسح المكياج مالتك اذا اكسر راسي، شفتها لو لا؟ اوف. بابا هيام قوم غسل المكياج، ترى ما خلق المشاكل، والله العظيم روحي خلصانه وما احب الطلايب. صار بابا تدلع، راح اقوم. ابويا انا راح اروح للسوق يم جماعتي، تريد شيء؟ لا ما اريد شيء، بس لا تتاخر، فهمت؟ ان شاء الله. الله يعافيك. ها ابويا. ها ابويا. خير وين رايحين؟ والله ابويا رايحين للسوق نسوق كم حاجة، واختك هم تريد ملابس اشتري لها. ها وحضرت جلاب اختي هيك تطلع للسوق مو؟ ايش كم مرة قلت لها تطلع للسوق وتخلي مكياج هواي؟ حسين صوتك عالي ومنا ناس، فشله وعيب. فشله وعيب مو؟ ابويا لا تضوجنا اكثر، افتهمت لو لا؟ طب وجوا خلينا نتفاهم بالبيت. امشي. ما تقول لي بيك ابويا، خبصت خبص بالشارع، شكو؟ وليش؟ انا كم مرة قلت لك لا تتحمرين ولا تتمكيجين، المن حضرت جنابك تتحمرين. ولك ابويا حسين هي حالها حال بنات، اكو بنيه ما تحط مكياج، يعني صار. ابويا واحنا ايش علينا بنات العالم؟ شو يسوون نسوي مثل ان احنا؟ انا يمي ممنوع، ماكو ابدا، افتهمت لو لا؟ من تتزوج خلي تخلي براحتها. ابويا هيام امسح المكياج وخلصينا، ترى هذا اخوك مخبل وعقله مو براسه. صار ابويا تدلع. ابويا كملتي؟ اي ابويا يلا. كملت. يلا امشي. ها ابويا شلونك؟ هلا بابا، هلا حسين. اقول لك ابويا. ها بابا قول. خلينا نبطل هيام من المدرسة، ما دام اخذت شهادة الثالث متوسط وقامت تعرف تقرا وتكتب، بعد شو تريد؟ ليش بابا ما تخليها تدرس حالها حال صديقاتها، يعني شلون؟ لا ابويا ما اخليها، لان بنات هالوقت ما ادري شلونهن او يخوفن، خوش؟ او شنو مثلا قابل راح تعيشنا من تدرس لو ما تعيشنا؟ ولك بابا حسين هاي الافكار مالتك وين راح توصلك؟ بس قل لي خلي البنية تدرس وهاي السالفة ستها وتنشب، افتهمت لو لا؟ الله كريم. مدخل نفسك بكل شيء. ابويا ما تشتري جهاز هم ادرس بيه وهم استفاد منه ابويا، بيه معلومات ابويا والله كلش مفيدة. ولك ابويا يا جهاز يا بطيخ، هو اخوك حسين مدرسه وراح يبطلش منها، انه بيسمع اشتري الجهاز ما هلا قلت لك يطير راسك، افتهمتي لو لا؟ قومي قومي سوي لي غدا، ترى جوعان حيل. صار ابويا. هسه شلون بيه؟ ليش هيك متعذبة؟ لا طبة لا طلعة لا خلي مكياج، اخوي مكرهني عيشتي، لا تسوي لا تحطين مكياج لا تطلعين، شنو هاي؟ احسن شي لو انتحر لو اشرد من البيت، لا اشرد احسن ما اظل بالبيت. اوف. عم ايش عندك قاعدة هنا؟ زين اهلك وين؟ لا حول الله. اذا ما تحكين قومي وياي للبيت حتى افتهم من عندك الموضوع، قومي قومي يلا قومي وياي. عمي انا شلت من بيت اهلي كل من عذاب اخوي، هاي السالفة ما ابي. لا حول الله، يا فضيحة الفضيحة، شلون تسوين بروحك هيك يا عمي؟ الله يعلم هسه ايش صاير فيهم وكسرت رؤوسهم، ما فكرتي منك شرتي من بيت اهلك وين تروحين؟ تظلين بالشارع يوم يومين ثلاثة، مو كنت ببيت اهلك ومرتاحة؟ شلون هيك سويت بنفسك يا عمي؟ بوسيتك عم بفرح عندي عمو. لا حول ولا قوة إلا بالله، هاي مو بس انت يا عمي هيك، كل بنية تضوج من اهلها تريد تشرد من البيت وما تعرفين شنو اللي يصير وراك. اعطيني رقم ابوك، خله خابره خله ارجعك لاهلك. صار عمي اعطيني تليفونك حتى اكتب لك رقم ابوي. صابت. دقيقة رقم ابوك هنا. الو السلام عليكم حجي. الله يستر عليك. خويا بنتك شاردة وجاية يمي وزعلانة من عندكم وهي صديقة بنتي. خويا شاردة هنا وكانت بأمانتي، أريدك تبخدني لها الأمانة إذا رجعت. عمي هاي بنتك طفلة وأنا طالبها من شاربك، إذا رجعت ما حد يمسها. ها رحمة الله على روح أبيك، رحمة الله روح أبيك. يلا صراحة أجيبها وأجيك. يلا قوم من غرضك، أبوك قبل. يلا قوم. صار. مشاهدة ممتعة حبايب قلبي، ان شاء الله يا رب عجبكم الفيديو واستمتعتوا به، ولا تنسون تخلونا لايك والاشتراك بالقناة. احبكم كلش هواي. وايضا جبت لكم قناة صديقي وئام، قناة مو طبيعية، عبارة عن تحشيش ومقالب يوميا، مسوي دقة ومقلب بزوجته، او خطية المسكينة طايحة على ايده وشبعانة مقالب. فاتمنى من عندكم الكل تروح تشترك بقناته وتقولوا له اجيناك من طرف حسين العلي. راح اخليكم رابط قناته بالوصف وبالتعليقات، والله العظيم راح تستمتعون به لان يوميا مسوي دقة ومقلب بزوجته. لا تنسون الرابط اللي مخليه لكم باول تعليق وبالوصف. احبكم كلش هواي، روحوا اشتركوا بقناته.